يلا، صباح الخير شباب، شلونكم؟ شلون الاخبار؟ وعدتكم بالمحمية، قلت لكم مفاجأة، مفاجأة. هاي المحمية، الحديقة مالتنا هاي كلها راح تصير محمية، 9 في 8، ارتفاع مالتها راح يسوي 3. جاي نرتب بيها، وهذا نائب القواقع. حبيبي عسوني. الاسطى ابو المحميات. هاي مفاجأة. راح شوفوها، صلوات باع الشجر اللي بيها، شو اسمه، راح اوججكم اياها توجج. هسه تاني عباس صاحبنا يجي. راح نباشر على مود اليوم. نشتغل بيها اليوم، مباشر بيها. كنا نقصقص بالشجر، رتبناه، بقى شوف هاي التمرة هي راح لحد السعفات توصل 3 امتار. هذا القفص لا اعوفه، ما اشيله، انزل بيه الداية الرافل والش اسمه، هنا ننزلها. اريد البلابل تلعب لعب هنا. خلينا نشوف والله باش نشتغل بيها، ونصور لكم ونوثق لكم. يلا نقطع ونرجعكم. يلا الغوالي الاعزاز، هاي وصلنا اللي جاي بالمحمية. هسه هاي راح تقريبا ختمة خشب. هذا اسطى علي دا يسوي فوق، اسطى علي كبه. شوف هاي تقريبا ختمة. هسه هاي صف عندنا ترايش، وهاي باكر ان شاء الله مشبك. عندنا تقاطعاتنا، هاي كلها هاي جاي كم هاي تقاطعت الناس الشرعي. شوفوا طولها وعرضها، صلوات هواي. وهذا اسطى قوقع. سويت؟ هاي شوفوا. وين قاعد؟ بيتكم. عباس عليك. والله. قعدنا هذا، قعدنا هاي منه. غرفة علي. تقاطعات. قلت له انا علي. هنا ترايش ثبت هناك ذيك الصفحة. هاي قال لي هاي هاي. ذيك الصفحة. قال راح نخليه بالمطبخ. تبقى عند هاي التقاطع باكر هنا بس الجو تقاطعات وبال هذن الفوق، وان شاء الله المشبك، وهم نوثق لكم قبل لا نكمل نوثق. يلا ان شاء الله نوثق لكم. اول طير. يا الله الغوالي، اللهم صل على محمد وآل محمد. كملت المحمية ان شاء الله، قعد بس هذا الباب من برا فصل له، وهاي هسه رايح اجيب لها. وجنا هدية صلوات بعد هناك، جتنا هدية اربع فنادق هاي الجاوة. ان شاء الله وياكم نفتحهن هنا ونصورهن بين البلاول مالتنا، هم نفتحهن. شوفوها عالية، صارت 4 امتار اليوم. هسه راح يجينا علاوي صاحبي، نروح نجيب هذا مشبك البقي. هذا الجو كله سويته بيارس انا. شوفوا، جيب المشبك نكملها ان شاء الله. هاي الزعابيل الباقي نشيلها ان شاء الله. اليوم نختم. شفنا عندنا نفخات اثنين من ذن القديمات. شوف هذا العيش مالتهن، إن كان اثنينات هنا طلعت الفحل والنثية البيضة، كان الفحل والنثية هنا و ظلين ياكلن هنا بالمحمية. وهسه ما ادري من طلعت من هاي يجوز هيك منه طلع، بعد ما قدروا يطبون هنا. هسه هنا فوق، اللي كان هنا فوق السطح. والله اليوم ان شاء الله بكت نكملها كلش، وهم ارجع اسوي لكم تصوير ثاني. ويلا في امان الله. يا الله شبابنا الغالين، شلونكم؟ اخباركم؟ اللهم صل على محمد وعلى محمد. كملناها المحمية ان شاء الله، وجبنا بيها الجاوة زوج فناجس، تقريبا 30 هيك فناجس بعد مطشر، وزوج بلاول بس بشارة مو حلوة. هسه واحد ذاك انا لزمتهم، يعني هذا واحد وواحد ماكو، وتخليت ما لقيت. هسه دورت بالمحمية على فتحة ما ادري شنو. ما ادري منين طالع. وهاي خطية البارحة بالشغل لقيتها بال شو اسمه بالكراد، انا اشتغل عماله، لقيتها بالشارع مضروبة بجنحة صغيرة، وكلتها وشربتها. هسه شلون اللي تألفت اجيها انا اوكلها بيدي، هسه شوية جناحها زين. لاني زوج جاوه هذا نتير فهد، البقية كلها فناجس وزوج بلابل. بس انا مقعد هناك بالبليات، حتى القفص هذا صيد بيه بمصيادة، وهنا واحد. وهاي المحمية صلوات على محمد كبيرة خير من الله، قعدتها حلوة. هاي الأقفاص بعد فرغت، راح اترككم ويا المقطع ويا اللقطات. في امان الله. هنا شرع قطعة كله. ها؟ يلا فتح بابا. حديقة. العب. هذا خلي على واه، خلي يجي يشوف انه هنا بالقاع. كناري من ذبه. ها؟ كناري. ايه والله. انا جاي عمي سودة. شلوني؟ شو تسوي هاي؟ ماكو خشبة هاي مالكي؟ قلنا عمود هالعدوة وندكع عليه. ويس ماكو راح يعني شنو؟ لا الطيور تجي تاكل مالي هناك، الطيور لا غير شلون. هاي بس شنو؟ تسوي المرجاحة. لا بس رتبيها شوي شوي بس خلي. هي ما كلها تيجي بس الله ما يطلع عندي. بس كون الله عين الشيء ما بين فتحة ولا.